السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة طبخ جليلة، ومرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفات جديدة. اليوم غنقترح لكم جوج وصفات تحلية بمذاق القهوة والشوكولاتة اللي كتجي بنينة بزاف بزاف. وهاد الساندويتشات هادو يعني اللي ساهلين في التحضير وكيجيو بنان، يعني مزيج ما بين شاورما وكذلك تاكوس اللي كيجيو بنانين بزاف. غتجربوهم اكيد غادي يعجبوكم ويعجبوا وليداتكم. ما تنسونيش من اللايك والبارطاج مع العائله واصدقاء باش هكا يطلع الفيديو شويه. شجعوني اكثر باش نعطيكم المزيد ان شاء الله. نخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير، فرجه ممتعه. اول حاجه غادي نحضر معكم التحليه باش نخليوها تبرد. هنا درت لتر الا ربع من الحليب، ضفت عليه 3 المعالق ديال السكر سنيده و3 المعالق من مستحضر الكاسترد او بودره الكريم باتيسير. يمكن لكم تعوضوها بالنشا. هنا عندي علبه من الفلون بنكهه الفانيلا، يمكن لكم يعني تستغناو عليه الا ما كانش عندكم فلون، ماشي مشكل، غير هو كيعطي واحد النسمه زوينه. اولا تعوضوه بكيس ديال السكر فاني. هنا غنضيف كيس ديال القهوه سريعه الذوبان، اولا ديروا معلقه صغيره تكون مملوءه من القهوه سريعه الذوبان. غنخلط هاد المكونات كامله مع بعضياتها خارج النار، وغنوضعها فوق البوطه حتى كيغلى اولا حتى كيعقد لينا هاد الخليط هذا، وكنحصلوا على واحد القوام كريمي كما غتشاهدوا معايا. في الاخير هنا كنضيف عليه هاد الشوكولاته الخاصه بالدهن اللي كتعطي واحد المذاق رائع وزوين. المهم انني غنضيف ملعقه كبيره مملوءه جيدا. بالنسبه لهاد الشوكولاته بمذاق الفندق كتعطي واحد المذاق زوين لهاد التحليه. الا ما توفرش عندكم هاد الشوكولاته الخاصه بالدهن، يمكن لكم هكا ديروا غير قطع من الشوكولاته، من الاحسن تكون نوعيه جيده. ويمكن لكم كذلك تضيفوا المكسرات او اي حاجه عندكم في الدار. هنا غادي نجيب هاد الكيسان اللي نقدم فيهم تحليه، وغادي نصب فيهم هاد الخليط هذا اللي وجدنا مع بعض، وغنخليها حتى تبرد يعني فوق سطح العمل، عاد ندخلهم الثلاجه. صراحه هاد التحليه دي كتجي بنينه وكريميه. بالنسبه لمستحضر الكاسترد هو اللي كيخلي القوام ديالها تجي كريميه وما يجيش هكا القوام ديالها قاصح بزاف. المهم انا غنخلي هاد الكيسان حتى يبردوا شويه، عاد ندخلهم الثلاجه. هنا من بعد غادي ندوزو نوجدو الحشوه ديال هاد الساندويتشات اللي غنحضر معكم. هنا درت تقريبا واحد 300 غرام اولا 400 غرام ديال صدر الدجاج، ضفت عليه التوابل شاورما، شويه ديال الزنجبيل، القليل من الفلفل الاحمر اللي هو البابريكا، شويه ديال الملح، وغنضيف شويه ديال الابزار، وغادي نضيف كذلك شويه ديال بودره الثوم. الا ما توفراتش عندكم ماشي مشكل، يمكن لكم تعوضوها بفص صغير من الثوم. هنا غنضيف شطه اولا سودانيه الحاره، وعندي هنا الكركم، معلقه صغيره ديال الموطارد، شويه ديال زيت نباتيه. وغنخلط هاد المكونات كامله مع بعضياتها حتى يتلبس ليا داك الدجاج كامل بالعطريه، ونخليه جانبا. يعني كل ما خلطتوا الدجاج ديالكم في هاد التوابل وخليتوه كيتشرب وكيعطيكم مذاق زوين ومذاق احسن. انا هنا نغطيه ونخليه تقريبا واحد نص ساعه، هي اقل مده ممكنه. صافي. ومن بعد ما دوز نص ساعه غندوز مباشره لواحد المقلاة، وغنوضع فيها واحد الكميه من الزيت نباتيه، وغنشحر فيها داك الدجاج. ودائما يعني فاش كنبغيو هكا نسوطيو الدجاج كتكون النار عاليه، ما بين عاليه ومتوسطه، باش هكا داك الدجاج ما يطلقش لنا الماء ديالو، بحال كيتشوى وكيجي زوين. يعني كتبقاو تقلبوه وكتحركوه باستمرار باش هكا ما يلصقش لكم في المقلاة، وفي نفس الوقت يعني النار ما تكونش مهيله. صافي غادي نبقى نقلب فيه حتى يتحمر من كاع الجهات ونحس انه طاب. صافي وغادي نطفي عليه. صافي حتى كيولي لكم الدجاج ديالكم محمر بهذا الشكل وكيكون طيب وما كيطلقش الماء ديالو. صافي مباشره غادي نجيب الخبز ديال التورتيلا. انا عندي هذا الخبز الجاهز ديال التاكوس، كنت شاريه من قبل واستخدمته في هاد الساندويتشات هادو. المهم الا ما كانش عندكم وبغيتو تصايبوا الخبز ديال التورتيلا في المنزل، راه سبق ليا وشاركت معكم وصفه ناجحه ديال خبز تورتيلا. نخلي لكم الرابط ديالها في اسفل الفيديو في صندوق الوصف، حتى هو كيجي زوين ديال المنزل. غير ما شاركتوش معكم في هذا الفيديو هذا باش ما يجيش طويل بزاف، وفي نفس الوقت كان عندي هذا الجاهز هذا استغليته. هنا غنجيب القطعه ديال البيتزا ونقطع هاد
هاد العجين هذا اولا هاد الخبز هذا كل وحده غنقسمها على جوج، وغادي ندير الصلصات. بالنسبه للصلصات اللي غنستخدم هنا درت صوص الجيريان، ومن بعد غندير معاه شويه المايونيز، وغندير شويه ديال الكاتشوب. بالنسبه للصلصات يمكن لكم ديروا اي صوص عندكم في الدار، يمكن لكم ديروا صلصه البرجر او كذلك صلصه الساموراي اللي عندكم. وغندير هنا الجبن الخاص بالساندويتش، يعني واحد القطعه هكا باش هكا كيجينا هذا الساندويتش عامر وكيجينا معلك. هنا غندير بطاطا مقليه اللي مقطعه مربعات، يمكن لكم ديروا يعني بطاطا اصابع يعني فريت، هي حتى هي كتجي مزيانه. غير انا درت هادو حيت غادي نطويهم هكا على شكل مثلث باش ما تجيش باينه بزاف. وغندير داك الصدر ديال الدجاج اللي حطينا من قبل اولا اللي وجدنا صافي، وغنقادو وغنطويه على شكل مثلث. بالنسبه للحشوه اختياريه، يمكن لكم كذلك ديروا حتى الكفته، يعني لما لا تشحروا واحد شويه الكفته مع البصله وتضيفوها باش كيجي هاد الساندويتش هذا بحشوه تاكوس ميكست، كيجي بنين. وغادي نسد هاد لي ساندويتش بشويه ديال الماء مع الدقيق بهذا الشكل باش هكا ما يتفتحوش ليا فاش غادي نديرهم في البريسا اولا في بانيني، ولا كذلك الا كنتو باغيين تحمروهم في المقلاة. صافي وغادي نستمر بنفس الطريقه، غادي نعمر كاع الخبيزات اللي عندي، يعني حتى نكمل الحشوه اللي عندي ديال الدجاج صافي، وغادي نحطهم جانبا. بالنسبه للحشوه يعني غادي ندير هاد الحشوه هادي، وغندير الحشوه اخرى اللي غتشوفوا معايا دابا، يعني نفس الدجاج اللي شحرنا من قبل، ولكن غنضيف عليه بعض الاضافات. غنضيف شويه ديال مطيشه وشويه ديال الخس. هذا اللي درت فيه مطيشه والخس كيجي المزيج ديالو ما بين طاكوس وشاورما، كيجي فيه واحد المذاق اللي زوين بزاف. غندير نفس الصلصات، غندير الجبن والدجاج هنا عوض الفريت ما غنديرهاش، وغندير مطيشه والخس وصافي، وغنسدهم بشكل كيف ما سبق ليا وريتكم، يعني بشكل مثلث ومباشره، يعني كنوضعهم في آلة البانيني اولا في المقلاة، يعني في كلتا الحالتين كيجيو مزيانين. المهم غنستمر، وكنعتذر منكم على هذا الصوت ديالي لانني مريضه ضربني البرد. الله يشافيني والله يشافي الجميع ان شاء الله. صراحه هاد المزل هادي جات شويه قاصحه. المهم قلت ما نغبرش عليكم بزاف، الحمد لله دابا وليت شويه، غير هو الصوت اللي باقي شويه عيان. قلت نشارك معكم وصفات. صافي هنايا غادي ندير نص الكميه في الاله ديال البانيني، والنصف الاخر يعني غنديرو في المقله. صافي وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الساندويتشات، كيجي على هذا الشكل هذا. المهم قدمتهم في طبق تقديم. بالنسبه للتحليه من بعد ما بردات غادي نزينها بشويه ديال الشوكولات ابيض محكوك، يمكن لكم تزينوها باش ما بغيتو، لكم الاختيار في التزيين. وهادو هما الاطباق اللي شاركت معكم اليوم، تحليه اللي كتجي بنينه بزاف، وهاد الساندويتشات اللي كيجيو اكثر من رائعين. غير جربوهم اكيد غادي ينالوا اعجابكم، وغادي يعجبوا وليداتكم بزاف بزاف، غادي يولوا معتمدين عندكم فعلا، كيجيو بنان بنان بزاف. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، ما تنساوش تشجعوني باللايكات وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء. الى اللقاء، الى وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.